بخير يا اخويا. باغتون اليوم كان في جنازه لشهداء كفر مالك واهل طرمسعيد كلها متحرجه من المنطقه كلها كانت موجوده غاد، فباغتونا واستغلوا الوضع وفزعوا على طرمسعيد. طبعا اكثر من 20 مستوطن حاولوا احراق البيوت، ولكن تصدوا لهم الشبان الموجودين في البلد، والحمد لله ردوا عدم يعني خائبين. ارجع ها خليك